الاتفاق هو إن محدش فينا يحط راسه على المخدة قبل ما يتكلم مع التاني، يتعاتب معاه، يقول له هو زعلان منه في إيه، حتى نتخانق سوا، نبقى عارفين إيه اللي في قلوبنا، على الأقل نبقى نايمين مصفين قلوبنا من بعض وصاحيين تاني يوم مفيش مشاكل ما بيننا. يا ريت والله يا احمد، على الاقل نبقى قربنا من بعض زي زمان ونفهم بعض اكتر. ومين قالك إن أنا مش قريب ليكي زي زمان؟ استنيني ثانية بس واحدة هنا. مالي؟ لا يا اخويا والنبي كويسه. ده ايه ده؟ انت هبلة يا بنتي، انت نسيتي ولا ايه؟ مش دي الرواية اللي انت كان نفسك فيها؟ خديها بس وافتحيها. ماشي. ايه ده؟ ايه رأيك بقى؟ نسيتي هتجوزنا بجد زي ما انت قلتي لاخوكي؟ ولا اقول لك ممكن اخد الخاتم ده؟ لا الخاتم ايه ده، خلاص بقى بتاعي. عشان تعرفي بس ان انا ما اقدرش انسى اهم يوم في السنة. بس عموما بقى انا هطلب دليفري كده عشان ناكل ونخرج سوا. البسي احلى طقم عندك واستناكي. مش كل مشكلة محتاجة حد تاني، ولا كل وجع ينفع يتحكي بره البيت. اوقات كتير الحل بيكون بين اتنين بس يسمعوا بعض بجد. يمكن مش محتاجين حد يفهمنا قد ما محتاجين نرجع نسمع بعض تاني.